السلام عليكم، السلام عليكم. فيديو جديد، انا وسفيان. المرة هذه bonjour tout le monde, ça va aller؟ في Charleroi. On est à Charleroi, ouais. مشينا انا وسفيان، جبنا ال pièces تاع الكرهبة نتاعو من الشركة، تشوفوا فيها اللي ورانا هذه الشركة هذه. جبنا ال pièces، وريهم سفيان ال pièces اللي عندك. Servo de frein. ها. Il est là. Occasion. خذينا servo نتاع frein، ال servo ال frein نتاعو لطف طرش شد frein صحيح بالكرهبة تكلا ولا تريس ما عادش الكرهبة frein. ورينا. 0 100 246 B, c'est le bon. ورينا. Il est là. هذا servo de frein خذيناه قلنا سفيان. Occasion. ها. Les pièces qui coûtent. كما تشوفوا ورانا لهنا الشركة هذه تبيع، سفيان تبيع الكراهب، شنو هي هذوكم سفيان؟ Quoi؟ Les caravanes. ال caravane، كراهب هذوكم يعملوا كرفان و نقصوا كيس، نمشوا نعملوا طلة سفيان. نعملوا طلة، oui. ها يقعدوا معنا، نمشي نعملوا طلة غاديك انا راجع. كيما شوفوا قبل ما نقصوا كيس خاطر سفيان مازال ينظف ال pièces. هذه دار تويوتا ورانا، شفتوها؟ هذه دار تويوتا التالي. ها نمشوا نشوفوا غاديك les caravanes، شركة تبيع الكمال نتاع كرفان، هي كاميونة ما دار من الداخل. فيها cuisine. فيها cuisine، فيها تواليت، فيها دوش، فيها ليش تحب انت، كرهبة ما دار من الداخل. نمشوا نشوفوها مع بعض. كما تشوفوا لهنا هذوما les caravanes، عندكم كرفان كما هكا، هذوما كرهبة تلقاها دار من الداخل هذوما الكل. هذايا زاد كرفان كيف كيف، هذه وذيك ال publicité نتاع الشركة في الواحد. كما قاعدين نشوفوا الكرفان لهنا اسواق ما سفيان. Ça dépend، فما هذايا par exemple، هذايا تتكركر 4 fois 4. هذه هذايا c'est une minivan، هذه كارافان. هذه بلاش. هذه شوف. ما فيهاش، نقولوا نحن واحد. شوفها من داخل، شوفها من داخل، عندك les lits، شوف. ماذا من فيها الداخل؟ صالون، فيها évier، فيها كل شيء. فيها بيت نوم. شوف هذه par exemple تتكركر بكرهبة. خفيفة. هذه تتكركر تكركير. ريتها ولا تشرب؟ كركرة. كيف ما شبها. وذي سفين نشوفها من الداخل، واو. اه رعب هذه ساعة. هذه من الداخل كيفاش؟ C'est fou. Oui شفتها. مسخة ماهيش محلولة. لا لا، مسكرين هذوما، يحطوهم لبرا. Oui. ما خلوهمش. عندهم ال showroom الداخل. عندهم ال showroom الداخل ومن غادي يسلقوا، عندهم stockage. عندك هذه زاد نوع واحد اخر. هذه فورد. عز وحدة هذه ماهر. شفتوا من الداخل؟ ماهر عز وحدة هذه جديدة غالية راهو. لازم تشوفوا خاطر fumé. Non non mais regarde déjà، شوف tableau de bord automatique هذه. Oui هذه confort. وعندك عجبتني هذه. عندك هذه حلوة. هذه عرفت ما تسحقش كاميون. حطها وين تحب وتمشي بكرهبتك. وما تنجموش تشوفوا من الداخل فيها ديار. وهذه ال showroom تاع الشركة من الداخل. ناخذوا حاجة ناكلوها نفطروا. اي نمشيو مع بعضنا. نهبطوا سفيان خويا تو centre-ville. نعطوها طبق. ناكلوا حاجة ونشربوا حاجة وبعد نروحوا. وبعد نروحوا ان شاء الله. نرجعوا لكم. قول لهم ما تنسوش تشاركوا في القناة وتحطوا المهر like. حطوا لنا المهر like خويا لا يبكينا. وشاركوا في القناة. شاركوا له في القناة المحنونة برسمكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندي خويا منيك.